بس بدك تفهميني بس انا والشاب لا لا ما حدا الخبراء وانت على موضوع راسي بس غيره ما حدا. حدا يفوت، حدا يفوت. شباب ما حدا بفوت لجوا اذا منه معني، منه امن دولي او معني الكل بيلتزموا يبقوا على الدرج. الكل بيلتزموا يبقوا على الدرج. قسم قسم كابتن. نحن حدك مش نحن نحقق. يا شباب يا صبايا، نحن بمهمة قضائية، إذا بتريدوا ما حدا بفوت إلا أنا والخبراء وأمن دولة اثنين بس، إذا بتعملوا فوق ينزلوا please please. يا شباب انا موظف ممنوع. انا موظف.